السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. صلاة الصبح ركعتان، وهي صلاة جهرية، أي نقرأ في الركعتين الفاتحة وما تيسر من القرآن جهرا بصوت مرتفع مسموع. أقف في خشوع وأستقبل القبلة وأنوي الصلاة، والنية محلها القلب. الله أكبر. أضع يدي اليمنى فوق يدي اليسرى على صدري، وأقول دعاء الاستفتاح سرا، وهو سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك، أو وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا مسلما وما أنا من المشركين. أقرأ الفاتحة وما تيسر من القرآن. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. أقول الله أكبر، ثم أركع واضعا يدي على ركبتي، وأقول سبحان ربي العظيم 3 مرات. إذا لم تكن إماما فلا ترفع صوتك بالتكبير أو القراءة لكي لا تشوش على من يصلي بجانبك. الله أكبر. سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم. أعتدل من الركوع واقفا، وأرفع يدي بمحاذاة أذني، وأقول سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد. سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد. أقول الله أكبر، ثم أسجد وأقول سبحان ربي الأعلى 3 مرات. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى. أعتدل من السجود جالسا وأقول رب اغفر لي 2 مرات. الله أكبر. رب اغفر لي رب اغفر لي. نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن هذا الوضع في الجلوس. أقول الله أكبر، ثم أسجد السجدة الثانية وأقول سبحان ربي الأعلى 3 مرات. تذكر الوصايا المذكورة في السجدة الأولى. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى. أقول الله أكبر، وأقوم لأداء الركعة الثانية. الله أكبر. أضع يدي اليمنى فوق يدي اليسرى على صدري، وأقرأ الفاتحة وما تيسر من القرآن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. أقول الله أكبر، ثم أركع واضعا يدي على ركبتي وأقول سبحان ربي العظيم 3 مرات. إذا لم تكن إماما فلا ترفع صوتك بالتكبير أو القراءة لكي لا تشوش على من يصلي بجانبك. الله أكبر. سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم. أعتدل من الركوع واقفا وأرفع يدي بمحاذاة أذني وأقول سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد. سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد. أقول الله أكبر، ثم أسجد وأقول سبحان ربي الأعلى 3 مرات. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى. أعتدل من السجود جالسا وأقول رب اغفر لي 2 مرات. الله أكبر. رب اغفر لي، رب اغفر لي. أقول الله أكبر، ثم أسجد السجدة الثانية وأقول سبحان ربي الأعلى 3 مرات. تذكر الوصايا المذكورة في السجدة الأولى. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى. أقول الله أكبر وأجلس للتشهد الأخير. أضع يدي اليمنى على فخذ الأيمن ويدي اليسرى على فخذ الأيسر، وأقرأ التشهد الأخير قائلا التحيات لله والصلوات والطيبات، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أقول الدعاء بعد التشهد وقبل السلام، وهو اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. الله أكبر. التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. أدر وجهي جهة اليمين وأقول السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أدر وجهي جهة اليسار وأقول السلام عليكم ورحمة الله.
السلام عليكم ورحمة الله.